محمد وآل محمد. مستمرين في برنامجنا مع صوت الفقراء إن شاء الله والترتيبات الأمور. السلام عليكم، شلونك عمي؟ شو أخبارك؟ الحمد لله. عمو، ايش حاب اليوم تنصح الشاب العراقي بهذا مجتمعنا؟ نعم. تقدم له نصيحة للشاب العراقي بهذا مجتمعنا، ايش حاب تنصحه؟ شو اسوي يعني؟ يعني شو تنصحه، فد نصيحة للشباب العراقيين. والله ما ادري شو اقول. شو تقول؟ يعني انطينا فد نصيحة، اعطينا فد نصيحة للعراقي، الشاب العراقي. يتجنب الكذب، يتجنب الغش، يتجنب سوء الاصدقاء. ايه. ما عندي غير شيء. ايش حققت كحلم بالعراق؟ حلم ايش حققت بالعراق كحلم؟ الاستقرار. الاستقرار. والازدهار الاقتصادي، والحمد لله. حاب تقدم نصيحة بعد للشاب العراقي؟ فد نصيحة من نعم. عندك، أنت عندك خبرة بالحياة. ما عندي شيء، لا هسه. ما عندك شيء؟ بالتوفيق لك إن نعم، شاء الله. نعم. حج حبيبي، ربي نعم. يحفظك. مستمرين إن شاء الله في برنامجنا مع صوت الفقراء إن شاء الله يا رب، وهاي ترتيبات الأمور الحلوة.